هذا كل حب يكسروا الشيء اللي خدمته الرجال راح يكسروه. المهم الهدف نتاعهم هو شي، هو الهدف نتاعهم مصالحهم فرات. مهم يا خوتي اللي ما يناضلش، غير ما كان له يدخل في وسطنا. يخليو الرجال تناضل، احنا قلنا ما قلناش العيب، قلنا اللي يناضل على الفئة هذه باش بقات لنا تسويه برك يا خوتي، بقات التسوية فرات. هذا واش بقى، يسينيالي ويكوبيو لي في ال live باش ما نهضروش. يا وكلمه الحق راني نقولها لو كانت راسي. والحمد لله انا راني ماشي قد مع خاوتنا، والحمد لله خاوتنا تاع المنظمة القلب صافي. خاوتي اليوم وذراعي اليوم وغدوه نمشيو مع الرجال وين كانوا نكونوا معاهم. الحمد لله انا على بالي باللي خدموا وتعبوا وناضلوا الى يومنا هذا، راهم قاعدين يناضلوا. وانا الحمد لله انا كلمة الحق راني قلتها، هذه هي. باش انا اليوم يخرجوا لي ناس يقول لك راح نزيدوا نروحوا نناضلوا ويرجعونا للصفر. حنا الصفر هذا كنا فيه على الاول، اليوم الحمد لله رانا في طريق صحيحه. انا اعطيتكم بالدليل اخوتي، الدليل انا اعطيتكم بالدليل. الحمد لله ما كان شوف خدمنا اخوتي، خدمنا كلشي نتاعنا وصلناه بفضل ربي سبحانه وبفضل الرجال هما اللي وصلوا القضية. والحمد لله عمرنا كلشي نتاعنا، درنا الاحصاء للفئه بعثناها الحمد لله. نزيد نعاود لكم اخوتي، خوتنا اللي ما لحقوش على ال live فضلوا، ها هياكي ها من الاستمارات اللي عمرناهم، عمرنا كلشي في 2018 كيما عمروا خاوتنا تاع المنظمة، كيما داروا ودرنا، هما راهم كملوا حتى هما تبارك الله فيهم. خاوتي اللي حب يقول لي وين راحوا تفضل، ها هي كي وين راحوا. اللي حب نبعث له في الماسنجر نبعث له، اللي حب نبعث له في الماسنجر نبعث له، تفضلوا ها هيك اقرا هاي. عمرنا كلشي راهي بقات تسويه فرات. المشكل راهو ماهوش في المنظمة ولا فيا، المشكل راهو عند المسؤول، المسؤول اللي ما يحبش يعطيني حقي. المشكل اليوم حنا عندنا اليوم رانا نخدموا اليوم بالعقل. درك حنا اليوم رانا نخدموا نستناو في التسوية برك، ما نحوسوش على الزعامه. حنا والله ما نحوسوا على الزعامه، حنا نحوسوا على التسوية. علاه انا الخطرة هذه تقعدت قلت لهم اخاوتي لازم نريد مع خاوتنا اللي راهم يناضلوا المنظمة. انا ما قلتش منظمة، قلت اللي يخرج على وقفه راني خارج، اللي يخرج يجيب لي حقي نخرج ندعمه. انا ندعمه كتنسيقيه نتاع 18+6 وبالمحضر. ها هو المحضر. الناس اللي تقول ال récépissé واللي عنده باللي راه وصي على الفئة هذه او معترف بينا الحمد لله. ها هو كي ها هو المحضر تاع التنسيقيه، محضر الحمد لله ننشطوا به قانونيا كلشي. اللي حاب نبعث له في المساجر نبعث له، ما بقى حتى واحد دركا يمثل. خليو الرجال تناضل. انا راني ناظر على الناس اللي راهي تكسر في خاوتها، على بالي راهو ما يشتيوش. انا شوف ما بقاش دركا للفئه لازم تتحد، الفئة لازم تولي فئة واحدة كيما نتاع 2016. ما بقاش درك واحد يقول لي انا نروح نطلع وندير تنظيم ونروح به، والتنظيم هذا يزيد يسميوه ما نعرفوش يسميوه، ونزيد نروحوا به للعاصمه ونروحوا الامور سياسية ونطبطبوا البيبان. يا وطبطبنا البيبان، يا وجبنا كلش ودفعنا وبالدليل كلش دفعنا به. ها هو كي الدليل اللي حاب نبعثوه في الماسنجر نبعث له. صايب بقات تسويه في الاترك. انا اللي يحب يدير لي تنظيم ويرجعني به اللورا من غير ما كان له. خاوتنا تبعوا خاوتكم المناضلين اللي راهم يناضلوا على القضية الى من هذا. انا كتنسيقيه الحمد لله بالمحضر نتاعي ونخدم به قانونيا. انا باش نقولها لكم خاوتي الحمد لله رب العالمين، القضية نتاعنا راهي قضية صحيحه ومطالب مشروعه بالمطالب نتاعنا بكلشي نتاعنا، ما بقى لنا والو، بقات لنا التسوية فات. التسوية خاوتي تبعوا خاوتكم اذا خرجوا اخرجوا، خاوتكم اذا خرجوا خاوتي درك ما تخليو حتى واحد يدخل في وسطكم. انا باش نقولها لكم، باش واحد يجي يقول لكم يبدا يعيط للمناضلين اللي قدم ويقول لهم ارواحوا، وخاصة اللي معروفين، وارواحوا باش نجملوا خاوتنا تاع المجلس. تحياتنا هما ثاني وصلوا الحمد لله وخدموا. خونا يوسف على بالك. خدموا. قادة عثماني تعب، مقوره تعب، بنتومي تعب، وصلوها الحمد لله رب العالمين. هما اللي بعثونا على القوائم وبعثناهم والحمد لله، وبعثونا حتى l'adresse وبعثها لنا الحمد لله خونا قاده عثماني تبارك الله فيه، وبعثنا ها هياكي. الرجال راهي خدمت، الرجال راهي خدمت، تعبت. اليوم بقات لنا تسويه، لازم اليد في اليد، لازم اليد في اليد، ما تاخذوا حتى راي واحد. المشكلة ماهوش في المنظمة وماهوش في المجلس وماهوش في انا، المشكل راهي في الفئة، الفئة اللي خلات روحها دخلوا الناس وسطها قسموها، واحد يخدم بهم السياسة وواحد يخدم بهم منا. ما بقاش ما تقولي لا فلان مناضل لا فلان معروف عند الفئة هو اللي كركر الفئة ليه، ما بقاش. اللي يناضل يجيب لي حقي انا ندعمه بالمحضر نتاع التنسيقيه ومعترف به الحمد لله، وانا نمشي معاه، سواء بوزكزه ولا مقوره ولا بنتومي، اللي خرج نخرج معاه انا، هذا حقي، واحد ما يلعب لي بحقي. اخاوتي بقات التسوية فرات، لازم اليد في اليد. هذا واش راح نقول خاوتنا. اللي يحب يطلع معايا يتفضل مرحبا به. كلمة الحق رانا قلناها، هذه هي، وكلش بالدليل. اللي يحب الدليل نبعث له الدليل، واللي يقول لي بصيفتك واش؟ بصيفتي كمنسق ولاية تاع منسق ولاية تاع ولاية خنشله بالمحضر نتاعي بكلش نتاعي، ها هو كي يا اخي. تحوسوا على ال récépissé وتحوسوا على المحاضر، كلش كاين، ها كلش كاين. وراني بعثت لهم وما حبوش ينعتوها. انا خص التنقل تاع الحجر هاي كاينه، هاي تاع الكورونا كنت نمشي بها باسم الاستبقاء، ها هيك، ها هيك يا خوتي، ها انا خص التنقل باسم التنسيقيه الوطنية، هاي كلش كاين، كلش كاين. بقات التسوية، الرجال خدمت تعبت، اما حاكمين سباح دركا، هذوك بقات الفئة تكمل مشوار تاعها. خاوتي الاتحاد اليد في اليد، انا ما قلتش كلمة العيب، وانا ما قلتش رانا مع بوزكزه، بوزكزه نحترموا النضال تاعو، ناظر الحمد لله رب العالمين. خلينا خدمتنا، خلينا المحلات نتاعنا، الكلام ما لقيناش باش نخلصوه، تعبنا في عقاب القضية هذه. نهار كي لحقنا درك اليوم حبينا نجملوا خاوتنا باش نخرجوا نضغطوا نجيبوا حقنا، يخرجونا ناس من هي يقول لك لا لا ما بقاش النظام، ما بقاش الوقفات، لازم نروحوا نطبطبوا البيبان ونروحوا امور سياسية. ما كاينش امور سياسية. انا باش نقول لك راك تفرج فيا، تبع خاوتك، اللي يحب يقسم الفئة يديها ليه، ما تديهاش. الفئة عندها المنظمة نتاعها وعندها التنسيقيه نتاعها، عندها التنظيم نتاعها تبع فيه. تعبوا الرجال، تعبت التنسيقيه، تعبت المنظمة، الحمد لله الامور راهي واضحة دركا، ما كان حتى واحد يتبع واحد درك. انا نتبع حقي، نتبع التسوية نتاعي درك وين كانت نروح نجيبها. هذا هو غلبنا، هاي الطريق بان درك خاوتي بالدليل، اللي يحب نبعث له نبعث له، كلشي راهو كاين. هذا واش راح نقول خاوتنا، خاوتنا تاع المجلس تبارك الله فيكم، تحياتنا وربي يحفظكم ان شاء الله. ربي يحفظ خونا قادة عثماني، مراد مقوره، بنتومي، الرزالي، خونا يوسف المنور، خاوتنا تاع المنظمة تبارك الله فيكم، من كمال بوزكزه وروح حتى الاخر، الناس اللي ناضل تاع الحق انا تحيلهم. خاوتنا اللي يحب يطلع معانا مرحبا به. الله يبارك، الله يبارك. اليوم في كتيف تاع مشطوبي راه يفرح شوية الحمد لله يا ربي. راه كاين واحد 1000 هاي 3000 هنا الله يبارك. الله يبارك. والله يا المشطوبين، والله زيدوا التحقوا باخوانكم، زيدوا التحقوا باخوانكم، ماشي عيب، ماشي عيب. اخوانكم هنايا كان اللي مريض بالسكر، كان اللي مريض كل كاع الامراض راهم هنايا، وانت قاعد في دارك تستنى شوية. حشم شوية يا اخي المشطوب. الا كان صح ما عندكش الله غالب، الا صح ما عندكش باه تركب الله غالب، بصح الا كان قاعد في الدار وعندك ماشي باغي تجي، ربي يحاسبك على هذه التسوية، ربي يحاسبك، هذا حقك وحق اولادك. التحق، التحق يا اخي، دبر راسك، وخاصة المستغالميه وراكم بانوا اخويا. انا دفعت اعوذ بالله من كلمة انا 2241 ملف، جاو 12 واحد من المستغالين، وراهم الاخرين. راك باغي التسوية تاعك تجي على ظهري، عيب عليك. رواح بلع حانوتك، بلع pharmacie تاعك، بلع قهوتك، اربط نعجاتك، اربط بقرتك، قيس المسحة وارواح، ارواح عاون خوتك، ارواح. احنا ماذا بينا تجي 100,000 ولا 70,000، على الاقل تجي 5,000 ولا 10,000. ارواح التحق. ويكون في علمك اخي المشطوب، يكون في علمك يا اخي المشطوب، هذه هي اعتصام الفصل. الى تسوات وضعيتك من هذه اللحظة تسوات، الى ما تسواتش والله ما تتكلم على هذه التسوية، ما تحكاش القضية. ارواح التحق، التحق، اعتصام مفتوح، التحق. واحد احنا واحد يفيدنا، احنا واحد زائد واحد يفيدنا خير من واحد ناقص. بارك الله فيكم، تحياتي لكم. واللي ما عندوش الله غالب، اللي الله غالب عليه الله غالب، ربه يشوف. بصح اللي عنده سيارة ولا يجي مع اصحابه، يجيب 4 تاع الناس، يجيب 5 تاع الناس ويجي. ها هو معكم عمكم مدني، ها هو 60 عام وراه قاعد هنا، انت عندك 18 عام ما تجيش. عيب والله عيب. احنا دفعنا 2241 ملف، يجوا 12 واحد من المستغالين. عيب والله، لا عيب، عيب. عجبك ما تسوش الركبة، لو كان حرقه، لو كان حرقه لاسبانيا تروح على بوط وتوصل بالخف. احنا هنا في بومرداس ما تجيش. ارواح عاون خوتك، ارواح نحتاجوك، ارواح دبر راسك، دبر l'auto، كريه، ارواح في السيمي، الله يسهل عليك. ارواح. الناس اللي عندها 4 ايام هنا بيتها، كاين les handicapés هنايا مساكين. ارواح التحق. السلام عليكم. واللي ما عندوش الله غالب، اللي محسوب اللي ما عندوش الله غالب، بصح اللي عنده سيارة يجيب 4 تاع الناس معاه. ارواح، ما كان ما تقول لا barrage مفتوح لا barrage، كل شيء راه يفوت. عاونوا بعضكم بعض، عاونوا بعضكم بعض. الله يحفظكم ان شاء الله. السيارة يربط خوتو. لكن 2300 صالح، 2300 يجيك 12 واحد، ولاية كاملة يجيك 12 واحد. ها 2300 يجوا غير 300، يجوا غير 300 معليش. 6 تاع الناس والله الا مش لاحقين même pas 100 واحد. ما كاينش 12 واحد هنايا، 12 واحد. جاو تاع بوقيرات وعشعشه، والله كاين 30 واحد هكا.